you think I'm beautiful? Anna, do you think I'm still beautiful? النهاردة مش هنتكلم عن جن ولا عفاريت، هنتكلم عن واحدة كانت زي القمر وفجأة اتحولت لكابوس مرعب ماشي على الأرض. النهاردة معادنا مع أسطورة المرأة ذات الفم الممزق أو كوشي ساكي أونا. حكايتها بتبدأ في اليابان من أيام زمان خالص. كانت ست جميلة لدرجة تخلي كل اللي يشوفها يتوه في جمالها، بس الجمال ده على قد ما كان نعمة بس اتحول في الآخر للعنة قلبت حياتها. الست دي كان ليها جوز سمراوي قوي وغيور لدرجة الجنون. في ناس قالت ان جوزها ما استحملش ان جمالها ده يبقى محط انظار الناس كلها، فعمل ابشع حاجة ممكن تتخيلها، مسك سيفه وعلشان ينهي فتنتها شق فمها من الودن للودن وقال لها مين دلوقتي اللي هيقول عليكي جميلة. وفي ناس تانية قالت ان جوزها كان دايما في حروب وبعيد عن البيت، وهي في غيابه كانت بتخونه مع رجالة تانيين، ولما رجع وعرف بالخيانة حس بإهانة شديدة لكرامته وشرفه، وفي نوبة غضب وغيرة شديدة هاجمها وشق فمها بالسيف من الودن للودن وهو بيصرخ مين اللي هيقول عليكي جميلة دلوقتي. وسواء كانت الرواية الأولى هي الصح أو التانية، الأكيد إنه من اللحظة دي بالذات الست دي اتغير حالها وتحولت لروح شريرة ملهوفة للانتقام. الأسطورة بتقول إنها بتظهر في الضباب خاصة في ليالي الشتاء، بتستنى الأطفال والمراهقين اللي ماشيين لوحدهم، وبتكون لابسة كمامة طبية زي عادة الشعب الياباني اللي بيستخدم الكمامات بشكل طبيعي في الشارع، وبتنادي على الضحية بتاعتها وهي بتسأله السؤال المشؤوم هل أنا جميلة؟ هل أنا جميلة؟ والسؤال ده بقى بيبقى بداية اللعنة ونهايتها دايما وحشة. لو قلت لها انت جميلة بتشيل الكمامة، وهنا السؤال بيتكرر هل أنا ما زلت جميلة؟ والآن هل أنا ما زلت جميلة؟ لو خفت وجاوبت بتشق وشك علشان تبقى جميل زيها، وبرضه لو جاوبت بلأ هتقتلك فورا بمقصتها اللي دايما مخبياها معاها. وعشان تهرب منها الأسطورة بتقول إن في مخرج وحيد، إنك تجاوب إجابة مش واضحة زي انت عادية، انت شكلك مختلف، أو تتجاهلها تماما وتقول مش فاضي دلوقتي، وده بيخليها تتلخبط لثواني وتقعد تفكر، والأكيد إن ده بيديك ثواني عشان تهرب فيها قبل ما ترجع لوعيها وتعيد عليك السؤال. عشان كده لو ماشي لوحدك في شارع ضلمة والضباب حواليك وشفت ست لابسة كمامة وسألتك السؤال ده، افتكر كويس الرد مش لازم يكون مجاملة ولا إهانة. خلي بالك من الكلام، لأن الإجابة الغلط ممكن تخلي وشك جزء من الأسطورة. خلي بالك.